طير وفقرة لعبة الحبار مع العزيز والجميل ترافولتا. مساء الخير. مساء النور. ليش ما تقول لي مساء الخير؟ مساء النور 10 مرات. تمام. ترافولتا مستعد لهاي الفقرة؟ اي. ما خايف منها؟ المخافة بس من رب العالمين مسلم. كمثل عند اهلنا يقول طايح رايح الله وياه. لا صدق والله العظيم. خلينا نشوف اليوم الجوازات التطفى. بس يقولون عليك لاعب قوي هنا. فنان اقول لك. خلصت حياتي العب ورقة. يعني نص ستاو. هي لعبه حلوة. مرات اكو اشياء تتحقق، مو؟ صح. تحس شايفها، مو؟ صحيح. بالمواقف، بالصداقه. اكيد. تمام. خلينا نشوف اليوم منو يروح، بلكي يطلع لك جوكر. ماكو. ما طلع؟ لا ما طلع. على اسف. ترى مو بس انت قائد. انت هم قائد. انا اليوم قائد. قائد ومدلل، ابن عمي يمي. اكيد. تمام؟ يا اللي عندك الكادر ما يقدر يحكي وياي. وين يقدر؟ اكيد تحياتنا للكادر وتحياتنا للاستاذ علي. تحياتنا لهم. يا الله. افتح الورق يا ترافولتا. خلي استاذ علي زميل المخرج يساعدني يطلع لي الصور اللي بيد ترافولتا على الشاشة. هي خلينا نشوف اليوم شو يسوي ترافولتا. بما انه انا القائد فهذه ورقة زايدة اسحب. يا الله. نقول بسم الله ونشوف منو اول واحد راح يغادرنا. احس دقات قلبك وصلت يمي. لا ابد والله. ما عندي شيء والله. يروح الله الطايح رايح. والله العظيم. تمام. طبعا تحياتي للكل. بعدين برر. ما ابرر. اسقط ورقة تريد؟ اي اسقط ورقة. من اول واحد راح يغادرنا؟ حسنين. خل احكي لك موضوعه. نعم. صديقي، وكان يعني كل المواقف انا وياه وانا سانده وظهره كنت. بلقاء حكي نكرهن، انا ما احب احكي واعير للامانة، عمري ما احكي ولا هسه هم ما راح احكي. ها؟ لو تريد نحكي. لا انا يعني مو بكيف الموضوع. اي حتى لا اوقع باحراج. احنا ما نريد نحكي، احنا نريد نلعب وبعدين تبرر. من اول واحد راح يغادرنا؟ حسنين. تمام، تحياتنا اكيد الحسنين. اسحب ورقة، وهذه ورقة زايدة، اسحب يا ترافولتا. اي ترافولتا منو راح يغادرنا؟ خلي احكي شوية مسلم، اعطيني مجال. مو الوقت يداهمني. اي داهمك ما يخالف، اعطيني مجال. يلا براحتك. اي. شوف بس انا القائد المفروض ما اصيح. انا ما اصيح بس غير تعطيني مجال. يلا لك الجو. شوف كريم حواس اخوي وحبيبي والقريب على قلبي كلش. يستاهل كرومي. اموت عليه. اخونا وصديقنا الحبيب ونستنا. اي والله. اي يعني كلش احبه. عندك سجاد سلمان، هذا ابو قلب الحنين. فعلا والله العظيم فعلا. وحسره احكي وياه بس اغثه يبكي قبل دمعتيش. احسه اخوي. هذا دليل انه قلبه نظيف وطيب. هم ذول الاثنين كلش اعزاز علي. عندك البصرة اكيد الاعزاز، انور واحمد البشاري، يعني اموت عليهم للامانة. تحياتنا لهم، كلش احبهم. عندك هذا اللي بالنص تشوفه مؤتمن سلام. اي. مؤتمن عنده اغلاط، بيمن الاغلاط مالاته، عنده نعم. سلبيات، وهن دائما يتسرع. تمام؟ نعم يتسرع، وانا ما احب الشخص اللي يتسرع، دائما ماكو شغله تجي بالاستعجال، كل شيء بالتأني، مو بالتأني السلامة، مو يحبك مالت الله، يحبني ويموت علي. تمام؟ بس بسبب هاي الاشياء نعم اللي سواهن، يعني ذاك اليوم ضوج كريم، نعم. وقبلها ضوج سجاد. اقول له حتى بعد ما تعيدها، هاي ورقتك. ها. والله راح مؤتمن. اي. تمام، تحياتنا اكيد المؤتمن سلام. سحبت انا، صار عندي pair. وهذا pair ثاني وهذا pair ثالث وهذه ورقة زايدة وتدلل. اسحب. اسحب. صار عندك pair؟ صار عندي pair. نزلهن. ايش بقوا؟ قبل لا تسقط نزل البيرات. هذا واحد، هذا واحد. هذا اثنين. ها، عندك بيرات هواي. اي حجي. يلا. هاي ثلاثة. تمام. يلا. يلا، منو راح يغادرنا؟ هسه بقى عندنا سجاد وانور رشق واحمد البتشاري وكريم حواس. كريم واحمد. وانور. وأنور. وسجاد. وابو سجيد. صدق تحكي؟ ما احذف ولا واحد. ما يصير، اصول اللعبه. ما اقدر. ما يصير. انسحب. ما يصير تنسحب من البدايه. انت مو ابن عمي؟ اي. هذول احبهم، ما اقدر يعني، ومتى ما انا هم احب اكسته، ها. بس حتى يتعلم دروس الحياه، بس هذول ما اقدر احذفهم. مو شوف، سياسة البرنامج. مسلم، اقوم اطلع. لا. اي والله العظيم. خذ أقوم. مجال. لا، ما احكي لك. مجال. شغله. هذول ما اقدر اشطب واحد من يمهم. والله العظيم، لا سجاد، لا انور، لا البتشاري، لا كريم حواس، ما اقدر، مستحيل. بس هو الشطب اثنين، يقدر يشطب الباقي. ابد، شطبتهم شطبتهم. هذا شطبته، هذا احبه واموت عليه، شطبت عليه اغلاط، بس عندك هنا لا، قام يحكي علي بلقاءات ما حبيته. اي والله. يعني تنسحب؟ انسحب. هذول بيك شجاع. شجاع، بس هذول احبهم، ما اقدر يعني. شوف. ما بما انه يعني انت خطاري وابن عمي. اي، ما انا مسلم، لا تحرجني. راح اوقعها لك. اي طيب. بس ما هذا اقدر. هذا ما تصير سنينه، يعني انت توجه رسالة لكل المشاهير، ممنوع تحذف اثنين وتنسحب. يابا، اللي يحذف اثنين وينسحب يمي انزل الجوزه. بس هاي قدام المتابعين اللي يشاهدون البرنامج اكيد. هسه طلبك عزيمة انا. ليش؟ بما انه انسحبت يعني. هاي قبل هاي. والله العظيم. هاي تمام. تمام. هسه اكيد راح تنسحب بعد. ما اقدر، إي، لا. ما ما راح أقدر. تخلي اي، ما اقدر والله. تمام، هذه ما كاميرتك. أقدر. وجه لهم. لان ذولي كلهم اصحاب موقف وياي واحبهم، ويعني ما بدر من عندهم شيء الي مو حلو. فشلون يعني اقدر؟ وبصراحة حتى مؤتمن يعني لا يزعل، ها، بس خليه يتعلم لا يغث اصدقائه، دائما يهيج قصبات. هذا كاتب عليه مهيج القصبات، والله العظيم. تحياتنا لمؤتمن، هذه كاميرتك، قدم رسالة للاشخاص اللي بقوا اكيد. كرومي، سجودي، ابو نويره، حمود البتشاري، الله يحفظكم ويوفقكم واشوفكم باعلى المراتب يا رب، وتحياتي لكم. يستاهل. والله لا يحرمني منك. اجمل تحية لكل الاسماء اللي بقت ويانا. حبيبي. وهذه يعني رسالة مهمة انه ترافولتا اليوم مان عليه شويه، لكن بعض المشاهير مستحيل لو من البداية تنسحب. ابن عمك، ابن لو عمك. من البداية سيقولون ابن عمه ونحازله وكذا. لا، ابن لو من عمك. البداية ينسحبون، لو اصلا يكمل اللعبه. تمام، متفقين؟ اي.